كيفكن أصدقائي؟ طمنوني عنكن، إن شاء الله تكونوا بألف خير وصحة يا رب. وانتوا عم تشوفوا فيديو اليوم، يوم جديد وفيديو جديد. أصدقائي، أختي تدرس مجال cosmetic وقررت اليوم أعمل لها زيارة، نروح أنا وأنتو مع بعض على المحل اللي عم تشتغل فيها ونتعرف مع بعض على أجهزة اللي يستعملوها بمحل cosmetic، ونشوف شو كمان عم يدرسوا محل cosmetic وشو عم يشتغلوا. okay أصدقائي، وقبل ما نبلش فيديو اليوم، لكل حدا جديد معنا بتمنى تشتركوا بالقناة، تحطوا like للفيديو وفعلوا زر الجرس مشان دايما يصلكن اشعار كل ما بنزل فيديو جديد على قناتي. ويلا خلينا نروح سوا على المحل cosmetic، نعمل زيارة لأختي ونشوف شو هن الأجهزة وشو عم يدرسوا بمحل cosmetic. Let's go! أصدقائي، وهذا هو باب لغرفة الليزر. مثل ما عم نشوف مع بعض كاتبين على الباب Behandlungsraum. هذا الغرفة لازم ما حدا يفوت عليها غير الزبون اللي بدها تعمل جلسات الليزر والموظفة اللي بدها تعمل للزبونة جلسات ليزر. جهاز لتنظيف البشرة، هون جهاز لليزر، هذا الراس تبع جهاز لليزر، خلينا نحط محلة. أصدقائي شوفوا مراية ما أحلاها، حاطين حواليها ورود. وهون مثل ما شفنا مع بعض للتعليم تركيب الشعر، وكمان هون للتعليم make up، وكمان أيام زباين ياخذوا مواعيد مشان يحطوا مكياج. أصدقائي، وهذا جهاز للتعقيم، مثل ما عم نشوف هون رسمة مقص ومشط، أنه هذا الجهاز يستعملوها كمان كوافيرة لتعقيم أدوات، يعني هذا الجهاز يستعملوها cosmetic وكمان كوافيرة. أصدقائي، ولكل حدا يحب يدرس فرع cosmetic، شو رح تتعلموا؟ make up، تركيب خصل للشعر، تاتو للحواجب، رموش، ليزر، فيلر، بوتوكس، هدول كل شي رح تتعلموه بفرع cosmetic. وكمان بفرع cosmetic في دروس نظري وكمان دروس عملي، أكيد رح يعملوا لكم كمان امتحانات، ولكل حدا ينجح بنظري وعملي رح يعطوكن شهادات، وفيكن على هاي الشهادة انه تشتغلوا. okay اصدقائي، وهي كان فكرة فيديو اليوم، ان شاء الله عجبكن يا رب واستمتعتوا معي. واذا عندكن انه اسئلة استفسارات فيكن تكتبوها بالتعليقات وان شاء الله رح اجاوب عليها. واشوفكم بخير وسلامة بفيديو جديد. Bye.